السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيتكم بتحليه سهلة وبسيطة. حبه بيض نديروها في الكاسرونه تاعنا، نديرو زوج مغارف تاع سكر، ونزيدو مغرف تاع مايزينا، والآن نزيدو كاس ونصف تاع الحليب ونمزجو كامل مليح فوق النار على نار هافية. تكون الكريمة تاعنا شوية خفيفة، والآن نقدمو كما راكم تشوفوا في الفيديو. الآن عندنا حوالي 30 غرام تاع les fraises نقطعوهم. ونديروهم في كاسرونه عليهم زوج مغارف تاع سكر رطب ومغرف زوج مغارف صغار تاع مايزينا، ونديرهم على نار هافيه. اذا خليناهم طرا شوية les fraises تاعنا مع هذاك السكر وهذيك المايزينا، صبحوا طريين. اذا كان هذا هو الشكل الاخير تاع التحلية تاعنا، وحتى نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم.